أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درود مغفرت. فصل يا ربي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين. فصل يا ربي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل يا ربي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واغفره لي يا خير الغافرين.